يتجلى بسجايا مولاه، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. صبغتك اللهم لتبقى وعليها ألقى، نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. فاجأتيني. فاجأتها. يسعد صباحكم. صباح الخير. جبت اولادي من المدرسه، قدموا امتحان واجينا هلا من المدرسه، بس برد نزل هلا زهير جيب لنا سندويش فلافل، بدنا نفطر فلافل. اهلا وسهلا. مشتاقوا لك. مسكر شربي. بتعرفوا نحن وين هلا؟ بمنطقه اسمها باب توما. نزل زهير يجيب لنا سندويش فلافل حتى ناكل. قلت لحالي شاركهم هاللحظات، بشبه ماما مو؟ حلوه ماما تراها. يا جماعه ان شاء الله بخير. والله يا جماعه الساعه كترانه بالبلد كثير. اي والله ماما صار الله يا حرام عم تسعى، وهلا عدتني على فكره ما في الا بالليل كح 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 كح. والله ما عادتك يا ماما. يعني امبارح عم تحكي بنت اخي معي من تركيا، قالت لي والله يا عمي اولاد اخي هيك اولاد اختي هيك كلياتهم، قالت لي جاي وسم على البلد على العالم. مو على البلد، كل العالم عم تسعى. ايوه يعني شيء مو لا بدواء عم يمشي حاله ولا باي لا تحميلها بحق. لا بس هلا انا اكتشفت العلاج المناسب لماما. مو اكتشفتي؟ اكتشفت. لك مو اكتشفت. لك انا مو اكتشفت، جربت. انا بسمع عنه من زمان. لا تروحوا لبعيد، خليكم معي لاخر الفيديو رح اورجيكم شو هو العلاج. بنصح الكل انه يستعملوا هذا ان شاء الله تعالى العلاج. هلا راجعين على ان شاء الله في شفاء باذن الله. وهلا اليوم رح اسوي كم مشان الشباب لانه كل الليل عم بسعوا. بس هو ماما كانت عم بتفكر ايش عم تقولي؟ هلا هو مو موجود حاليا، يعني مو وقته. عرفتي كيف؟ ففي منه بيلتقى عند العطارين، ففي دول بيلتقى هلا انا بحكي عليه بس لحتى اروح على البيت بحكي عليه ان شاء الله. بس على فكره كانت ماما كثير عم تسعى امبارح اول امبارح، وكانت سعله شديده جدا مع ضيق صدر، ومفكره انه جايتها نوبات ربو مثل خالتي الله يعافيها. كمان خالتي كمان بدي اقول لخالتي تستعمله. اي والله سر لاخر الفيديو. مو مشان شيء، مشان تشوفوا الفيديو لاخره. شايفه تفكير جهنمي. نحن ما نفكر تفكير جهنمي. لا ما في شيء بالعكس. والله يعني متعوب عليه. بحبك عم بتعب والله. الله بيعلم. كمل الفيديو للاخير. شوفوا انشقف وشي دليل عم بتعب اني انا مسريعه فيتي سمنانه. صحانه. لا انا مسريعه فيتي، قصدي بالعكس انا صحانه هالايام يا جماعه. بحاجه لحلويات وكالوري ضروري يعني. ايه صح. فما بيلاقي حاله قاعد بالبيت لا طلع ولا فوتي، وبرد فعلا من القعده فما بيلاقي حاله الا يقعد عم يطول اكل وياكل. خصوصي الحلو قديش مضر، بس بتحسيه انه عم يسعدك ويسرك. صح. يعني الواحد صار فيه بيتعشى 3-4 مرات لا هو ليل الشتاء طويل عم ناكل وجبتين بس بين الوجبات بردقانه يعني لا يخلو من تفاحه. هي النقرشات هي اللي بتسمن. ليل الشتاء طويل. نقرشات يا امي. الخبز الابيض، الاكل الحلو هذا اكثر شيء. اكلات الطيبه العالم هلا كلها اسمها الظريفه اللي بسكويتات وشوكولاتات والقصص كلها بتلاقي عم مستلطة على بسكوته. انا شو كان اسمها والله نسيت شو اسمها البسكوته. هي برشام من نوع اللي هيك. ايه بيعرفوا كل العالم بيعرفوها. صورتها انا على كل حال. طيبه ايه هي اللي عم بتسمني. 3000 ليره يعني مو رخيص. جاب الفلافل جبته. جا الشرطي لعنا ما في. جبت له فلافل ليحيى. تسلموا ايدك. بياكل مين مشتاق لفلافل الشام يا جماعه؟ عارفين بس نسمع نحن هلا هون بباب توما. ايه فلافل والله بتخجل صاروخ هذا. قد ايه دفعت حق السندويشه؟ 3000 ليره. يعني بورجيكم اياها يحيى. كان حقها كانت هي بلد الفقراء. 10 ليرات. كان شو بلد الفقراء يعني؟ كان ماما الفقير عايش والغني عايش. هلا لا الفقير لا الغني عم يقدر يعيش بصراحه. الله يكون بعوننا يا رب وعون هالعالم.
هلا بقى بدي اجي على سوق الخضره تبعي. هون انا بحط كل الخضره تبعي والفواكه. ليش بقى رح تسالوني السؤال ليش؟ لانه عم حطها بالبراد، ما عم البراد ما عم يعطي البروده الكافيه، فعم يعفن وينتزع بصراحه. كان البندوره، الليمون، البردقان، فقلت لحالي بحطهم برات البراد. مو والله مو انا اللي قلت لحالي، هو الخضر اللي حطيهم برات البراد، ما بصير لهم شيء. شايفين شو عم بعمل انا هلا؟ هي اللدة يا جماعه بضل بنقرا هيك لحتى تعطي اضاءه. هاي التمديد هذا اللي انا مددته من البطاريه، فاللي عم يسالني منين الاضاءه، انا عندي اياها من البطاريه مباشره، بتشغل لي اضاءه وهيك، عرفتوا؟ فهلا نحن بدنا نعمل اليوم برغل ببندوره. انا بحط لها خضار وبحبها بصراحه، يعني بحط لها فليفله وبندوره وبصل وثوم، وبكتر لها البندوره وبتطلع بتاخذ العقل. اذا بتحبي بقى بتحطي لها معلقه رب البندوره، دبس البندوره، يعني بتعطي هيك لون احلى، عرفتي كيف؟ وبدي اسوي جنبها تبوله، لانه مرت اخي عامله تبوله وصورتها على قناتها. روحوا هلا على قناتها واشتركوا. بصراحه شهتنا اياها كتير التبوله، مشان هيك انا عملتها لاني اشتهيتها من مرت اخي. فاليوم كلياته اكلنا برغل خشن وبرغل ناعم. شايفين كيف بصولوا هيك؟ ما بده تنقايه ما شاء الله نظيفه كتير، بس بصولوا هيك بيطلع هيك وسخ وتراب وهيك شيء، وعلى كذا مرة يعني بنطفه، بس ما بنقعه. برغل ببندورة ما بده نقع، اللي هي بيتشتش يعني، حتى ما بده تهداي. الرز إذا تهدى للملوك بيتودى، والبرغل إذا تهدى للجاجة بيتودى. جلكم الله. وعلى فكرة هلا رح تتفاجئوا إنه التبولة تبعي البندورة أكتر من المقدونس، إنه بصراحة بصير عندي أنا هون مشكلة طويلة عريضة وبيتخانقوا كرمال البندورة. يعني أولادي حتى أنا وزوجي وأمي بنحب البندورة أكتر من المقدونس من التبولة، يعني بتحسوها مثل السلطة عاملتها، بس نحن هيك بنحبها يعني، عرفتوا؟ وهون كمان البرغل ما بيعطي طعمته الا السمن البلدي، سبحان الله. يعني نحن صايرين ما حنحط لحم وهيك، في ناس بحطوا لها لحمه هي الاكله، نحن ما بنحط لها، بنحط لها سمنه، عرفتوا؟ ونقطه زيت، شيء انه يعني حتى هيك يلمع البرغل، مو اكتر يعني. المهم هلا انه كثرة الاسئله كثير عندي انا على الانستغرام، وبصراحه ما عم بجاوب، وصايره فيني انه ما عاد حكيت كثير بالتنميه وبهيك قصص يعني مفيده لكم. فرح احكي لك انا شيء مهم كثير لإلك ولإلنا وللكل. بتتجوزي وبتصيري ست بيت وبتفكري انه كل الدنيا صارت لإلك، المجلى والحمام والخزاين المطبخ، وبتعلني بقى انه هذا البيت انتي ملكته، وعلى اساس انه البيت مملكة المرأة. وهيك بيمر العمر وانتي عم ترقدي ورا زرات الغبرة اللي ما بتخلص، وسلات الغسيل اللي ما بتفضى، والبطون اللي ما بتشبع، وفجأة بتنهاري على الارض مرهقة وضغطك بالعلالي. وبيمر عليكي بعض الاشخاص ما بتميزيهم منيح نتيجة الغباش الحاصل من الاغماء، واصوات بتنادي وبياخدوكي على الاسعاف، او بيرموكي بالتخت وبيبخوا شوية مي على وشك الاسود. فعليا هذا اللي بيصير، وحرفيا هذا اللي بيصير. المهم انك بتصحي وبتكتشفي وانتي لحالك بغرفتك نايمة انه الغبرة فعلا تقدر تتراكم لحد ما تشرفي جنابك، ولا حدا رح يفكر انه ينظف عنك، ولا حدا رح يفكر انه يشيل ذرة غبرة ببيتك. عزيزتي، حبيبتي، رفيقتي، نظفي باعتدال، ومو ضروري كل يوم ياكلوا طبخ. روحي على الصالون، صبغي شعرك، البسي بوط رياضة، واطلعي اركدي، نامي وقت ما بدك انتي. خلي المجلى مليان يا ستي شي نهار، مو مشكلة يعني. شو يعني لما يكون مليان رح تخرب الدنيا؟ ولكي كمان شغلة، إذا صح لك مشوار اتركي اللي بإيدك واطلعي. اطلعي روحي، اطلعي بسرعة من اللي انتي فيه قبل ما تمسحك الدنيا عنها. وما حد رح يتذكر إلا أنك كنتي معدلة نظايفية وتطبخي، أبدا ما رح يتذكروا هذا الشيء. مو ضروري يروح عمرك حتى يقولوا عنك يا الله شو معدلة. كوني معتدلة بحياتك أكتر ما تكوني معدلة. العمر بيخلص والشغل ما بيخلص. أنا ما عم قلك هذا الحكي أني أنا عم نفرك من حياتك ولا أنا عم علمك على حياتك، لا. عطي واجباتك ومسؤوليتك، أنت كبيرة. بس في سيدات بيعافروا كتير وبينسوا حالهم. عافري بس ما تنسي حالك. يوم اللي بتكوني تعبانة مو مشكلة انك انت ما تجلي الجليات، بتجلي يوم بكرة الصبح. يوم بتكوني تعبانة مو مشكلة اذا انت ما طبختي، مو مشكلة. بتاكلوا جبنة، بتاكلوا لبنة، بتاكلوا بيض مقلي، عادي. فاهتمي بحالك وشوفي حياتك قبل ما الدنيا تمسح فيكي الارض. واسألي المجربين، ما تسأليني إلي، اسألي المجربين ورح يقولوا لك هذا الشيء صح.
هلا انا هون حطيت معلقه دبس بندوره، وعم قلي البصله والفلافله والثوم وشو كمان سويت نسيت. المهم انا بدي اعصر ليمون ونقع فيه البرغل تبع التبوله. يعني انا ما بنقع البرغل، بدوش ينقع شي 15 دقائق يعني تقريبا حسب نوعيه البرغل. ما بنقعه بمي، بنقعه برغل. شوفوا انا عندي هون عصاره ليمون، ها ما تقولوا بس على الكهرباء، فما عندي كهرباء بعصر على ايدي. المهم بنقع البرغل بالليمون، بيعطي طعمه روعه رهيبه هيك، بيعطيها يعني بيغب البرغل بيغب الحمض، عرفتوا؟ هلا هون بقى بدي سقط البرغل الخشن، هداك برغل ناعم من التبوله، هذا برغل خشن، البرغل ببندوره بسقطهم بس وبحط لهم مي. ليكي البرغل قد ما حطيتي له مي ما بده عيار، يعني انت ايدك عيار، عرفتي؟ بعد ما بقليه هيك شوي بالسمنه مع المكونات اللي حطيتها الخضار، نزل على المي وبحرك شوي هيك بحيث انه يغب البرغل المي، وبغطيه. ما بهدي البرغل ابدا، لانه اذا تهدى يعني مشكله، يعني عرفتوا؟ وما بنقعوا للبرغل، يعني انتبهي لهي القصه. في كتير بنات يعني حتى يعني انا بعرف كمان ناس انه كانوا ينقعوا البرغل، كانوا حتى انه يهدوه، ما بيصير، بتنزع كل طعمته. وفي ناس بيحبوه متشتش هيك، رغيف بيقولوا له نحن عنا، وقت اللي بيستوي بحبوه انه يكون فيه لسه مي. في ناس بيحبوه ناشف، ولادي من النوع الناس اللي بيحبوه ناشف للبرغل بصراحه، فبنشف لهم اياه بس مو كتير، شوي. الله يرحمها حماتي عملناها على روحها، الله يرحمها، كانت تحب رغفة كتير، فنعملها هيك وما يرضوا ياكلوا أولادي، يحبوها لأنه ناشفة. هلا هون عم بغسل البرغل الناعم، شايفين شلون بيطلع هيك على وشه؟ بغسله بكبهم على كذا مرة، شي 3-4 مرات وأكتر حسب ما ينضف يعني. وما بده تصوير، ما بده تنقاي. كنا من زمان النقي كان يطلع فيه بحص ورمل، كان كتير وسخ يبقى من زمان. هلا لا أبدا ما وسخ. شفتوا هدول العلب المعدن بحط فيهم برغل عداس، برغل خشن، برغل ناعم، فيهم هيك مثل مربع ببين علي، عرفتوا انه شو بقلب العلبه، مثل مرايه يعني. هلا نقعت انا البرغلات وعم طبق التبوله. رح تشوفوا هلا انه البندوره اكثر من البقدونس، لانه والله بتلاقوهم بيقعدوا بيتقاتلوا انه بينكشوا البندوره نكش، ما بيحبوا البقدونس، ما بعرف ليش هيك. وانا كمان على فكره وزوجي وامي يعني ما بعرف، انتم بتحبوها البندوره اكثر ولا البقدونس؟ شو احكوا لي. على فكرة هيك أكلات بحسها كتير مفيدة، يعني البرغل هيك أكلات خضار بطاطا بدون قلي. بحس بتعرفوا بيقولوا البرغل بسمير الركب، كتير منيح للركب اللي بتعاني من أوجاع ركب وهيك، هيك بيقولوا. أنا ما بعرف يعني، بس إنه منيح يعني، أحسن من الرز، أفضل بكتير. شوفوا كيف التبولة، والله شوفوا بدورة أكتر من البقدونس. بس والله بتاخد العقل طعمتها، بتجنن، ما بقلكوا يعني ما تشوفوها هيك، بس والله طيبة كتير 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 يعني. اشتهيت كل محب. صراحة أنا كتير بحب هاي الأكل، وبحب معلم مخلل كتير، يعني أكتر بكتير وقت اللي بيكون جنبها مخلل وفجل بصراحة. بس بدها وراها سفة كمون أو كاسة كمون وليمون وحبة نفخة. لأن البرغل بيعمل نفخة فظيعة بالكولون يعني، عرفتوا؟ هلا مثل ما شفتوا معلقة سمنة بحطها آخر شي، بتذوبها هيك على الوش، بتطلع بتطير العقل. فيكم تحطوا زبدة حيواني إذا بدكم، كمان كتير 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 طيبة، حسب ما يكون متوفر عندكم. أنا بصراحة السمنة البلدي ما بقطع من بيتي، كونه ما بيحبوا اللحومات عندي، فبعوض لهم، عرفتوا؟ وشو هلا بدي لكم، هلا وقت امتحانات هذا الاسبوع، ضايج راسي ضوجان مو طبيعي عن جد، مضغوطه كتير يعني، بين شغل وتصوير، يعني شغل البيت وتصوير ومستلزمات البيت، يعني طلعه وفوته، ودراسه تدريس الاولاد كمان بيهد والله بصراحه. يعني مو بيهد جسديا، بيهد انه نفسيا بضل متوتره، خصوصي انه هلا كمان عنده امتحان وزاري ابني زيد الصغير، يعني من الوزاره اسئله موحده، فواقفين على اعصابنا يعني، نحن الاهل والانسات، نحن والانسات يعني المدرسات. فهيك يا رب، هيك الله يفتح عليهم فتوح العارفين، يا رب يوفقهم، يا رب ينجحهم. I don't know. أنا لا
long hairs. How long hairs. long hairs? Look, look. Eat, lucky wheel. Warm. Writing. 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 Or close. شارة استفهام. يلا. هلا انا هون مثل ما وعدتكم قلت لكم بدي احكي لكم شيء روح لزعلتها لماما بصراحه يعني على عدوكم لا تخبوا ما بعرف شو بدي اقول لكم يعني هذا الكرز زوجي جابه مثل الزبيب العنب المجفف بتعرفوا العنب المجفف وقت بيساووا زبيب بيقولوا لكم للذكاء وللذاكره مثل حكايته هذا بس على كرز بلم هيك عوادهم وبغليهم بالمي مثل هيك مثل ما انكم شايفين وبحطهم بالكاسه بنقعهم شوي بخليهم هيك منقوعين وبعدين على الشرب ما فيها على فكره طعمتها ابدا ما فيها شيء والله من وقت شربتها ماما الحمد لله ما عاد زعلت وهلا بدي اترككم بامان الله وحفظه استودعتكم الله.